السلام على الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات او ال. اليوم نشوفوا التمرين رقم 5 بالنسبه للسينيماتيك دو بوين. هذا التمرين هذا اللي قال لك اون ايشيل دوبل اي بوزي سور لا سول اون دي دو بوين دي بوين d'appui restant constamment en contact avec le coin O d'un mur. La position de l'échelle à l'instant T de repérer à l'angle alpha T, en fonction de T, formée par la portion OA. Après, OA de l'échelle avec le mur. L'extrémité B de l'échelle glissée sur le sol. L'échelle est telle que OA est égal à AB est égal à H. هاد OA كتساوي لنا هاد AB وهي واحد H. تسمى قالك déterminer les composants des vecteurs vitesse VA sur R et accélération A de A sur R de point A dans la base polaire OR au θ. هنا نخدم على الباس بولير cylindrique يعني OR au θ en fonction de L alpha point ou alpha de point. بالنسبة للتمرين الثاني قالك exprimer dans la base cartésien ou X ou Y les composants du vecteur vitesse VB dans R et accélération A B dans R de point B en fonction de L alpha point et alpha de point. هنا يقلك في X و Y يعني غنلقاو هاد OA في لاباس بولير H O او تيتا او ار، وبالنسبة ل او بي غنلقاوها في لاباس كارتيسيان او اكس و Y. صافي مزيان. إذا أنا هنا نبداو بالسؤال الأول اللي غنلقاو شنو هاد في ا دون ار في لاباس بولير و لاكسيليراسيون ديال تا. إذا هنا أنا رسمت بالشكل، عاود ترسمتو هو هذا. صافي قالك بلي هاد المسافة او ا كتساوي المسافة او بي. مزيان. هنا خصني نرسم داك او ار ديالي و او تيتا. او تيتا فين جات؟ هادشي اللي خصني انا نضبطو مزيان ما نغلطش فيه. اذا بالنسبه لاو ار راه هي دائما اللي كتكون خارجه من داك البوين، حيت انا اصلا عطاني في لاباس بولير يعني هي اللي غتكون خارجه هنايا. هذه هي او ار. حنا اصلا كنعرفوا باللي ولا اما نسميها او ار ولا نسميها او على حسب واش نعطاني. كنعرفوا باللي او ار حنايا يعني هي اللي كتكون خارجه يعني ما بين Y و X. صافي ديال لاباس سيلندريك. بالنسبه لتيتا، تيتا هي اللي كتكون ما بين او اي بالنسبه لإيها هي او اش وداك الفيكتور دو بوزيسيون ديال داك الفيكتور. اذا الفيكتور دو بوزيسيون شنو هو او ا، يعني تيتا هي اللي كاينه هنا. هذه هي تيتا. وبالنسبه لاو تيتا هي اللي خارجه من هنا. هذه هي او تيتا. اذا بالنسبه لهنا قبل ما نبدا نخرج مجموعه من العلاقات بحال مثلا المجموع ديال تيتا زائد الفا زائد تيتا اش كيساوي ليا؟ شنو الزاويه اللي كاينه هنا؟ زاويه قائمه هي بي سور دو. اذا بالنسبه لهنا الا بغيت تيتا اون فونكسيون ديال الفا ولا الفا اون فونكسيون دو تيتا نرجع لهنا. مزيان. شنو مازال خصني مثلا بالنسبه للبوين ا؟ دابا هنا بالنسبه للبوين ا مازال خصني والو. اذا غنبدا فين خدامين في او ار او تيتا. مزيان. غنلقى في دو ا دو ار وغنلقى ا دو ار. مزيان. بالنسبه لاول حاجه باش نلقى الفيكتور دو فيتيس والفيكتور داكسيليراسيون خصني نلقى الفيكتور دو بوزيسيون حيت هو الاساس. الفيكتور دو بوزيسيون او لي ان ولا او لي ا حيت البوين ديالنا هي ا. اش غادي يكون؟ غادي يكون هو المسافه او ا فاش في الفيكتور يونيتير اللي ماشيه معاها. الا كتمشى مع شي فيكتور يونيتير شنو هي المسافه او ا؟ هي او ا في الفيكتور يونيتير شنو ماشي معاها؟ ماشي مع يو ار. اذا بالنسبه للفيكتور دو بوزيسيون او ا شنو هي المسافه او ا؟ ها هي المسافه او ا راه هي اش، يعني اش اللي هي كونستانت فوا يو ار. اذا لقينا الفيكتور دو بوزيسيون. مزيان. غنمشي نقلب على اش؟ الفيكتور فيتيس. نقلبوا على الفيكتور فيتيس. الفيكتور فيتيس في دو ا دون ار شنو هي؟ هي دي ديال او ا سور دي تي بارابور ا. يعني هي دي سور دي تي ديال شنو هي او ا؟ هذه هي اش فوا او ار بارابور ا. اش فوا او ار اش كونستون غتخرج يعني في دو ا دون ار شنو هي؟ هي اش
هنايا يعني اش كونستون خرجت، هنا تولي دي ديال او ار سور دي تي بارابور ا ار. بالنسبه لدي ديال او ار سور دي تي بارابور ا ار، الزاويه يعني ها او ار ها تيتا، يعني او ار ماشيه مع تيتا. ديت او ار سور دي تي بارابور يعني هادي راه لقيناها، ديت او ار سور دي تي هادي لقيناها في الكور، خصك تعقل عليها. هنايا الزاويه شنو هي الزاويه؟ كاينه تيتا هي اللي ماشيه، ولاحظ معايا تيتا ماشيه من او ار حتى لاو تيتا، يعني ديت او ار سور دي تي في ار شنو هي تيتا بوان، فاش ماشيه معاها في نفس الاتجاه، ماشيه مع نفس الزاويه في نفس الاتجاه، يعني في او تيتا. صافي مزيان. خصني نلقى هاد تيتا بوان شحال كتساوي، وهو لاحظ معايا شنو قال لي؟ قال لي اون فونكسيون ديال الفا بوان الفا دو بوان. هاي الفا بالنسبه لهنايا اش، حيت هنايا اش عندنا ماشي ال، اش والفا والفا بوان الفا دو بوان. يعني بالنسبه لهاد تيتا بوان خصني نلقى اون فونكسيون ديال اش؟ ديال الفا. حنا عندنا بلي الفا زائد تيتا هي بي سور دو، يعني شنو؟ يعني الا بغيت هنايا تيتا، صافي الا بغيت من هنا تيتا اون فونكسيون ديال الفا ولا الفا اون فونكسيون ديال تيتا، حيت هنا عندنا تيتا بوان خصني نديرها اون فونكسيون ديال الفا. يعني نخلي هنايا تيتا، عفوا نخليها تيتا حيد هادي، هانتي غنخليها تيتا هنا، يعني الفا ندير الطرف الثانيه تولي هنا بي على جوج ناقص الفا. يعني هنايا الا بغيت تيتا بوان يعني الاشتقاق ديال تيتا، يعني هو الاشتقاق ديال بي على جوج اللي زيرو، وهنا ناقص الاشتقاق ديال الفا اللي هو الفا، يعني الاشتقاق ديال تيتا هو ناقص الاشتقاق ديال الفا. اذا بالنسبه لهنا في دو ا دو ان شنو هي اش، وهنا هذه شنو هي؟ يعني هذه باش غنبدلها تيتا بوان، باش غنبدلها بناقص الفا بوان فوا او تيتا، يعني هنايا غتخرج ناقص، وهنا غتكون الفا بوان، وهنا او تيتا. هذه بالنسبه للفيكتور فيتيس دو ا دو ار. بقات لينا اخر حاجه اللي هي لاكسيليراسيون. صافي بقات لينا لاكسيليراسيون. اذا بالنسبه لهنايا ا دو ا دو ار شنو هي؟ هي دي دو في دو ا دو ار سور دي تي بارابور ا ار. يعني بالنسبه للاكسيليراسيون ا دو ا دو ار اش كتساوي لينا؟ هنا في شنو هي؟ في هي ناقص اش الفا بوان او تيتا. لاحظ معايا بلي هاد اش هادي، هاد ناقص اش راه كونستون غتخرج ناقص اش. هنا دي سور دي تي شنو غيبقى نداخل عيد هاد الفا بوان وهاد او تيتا هما اللي غيبقى هنا بارابور ار. اذا بالنسبه لهنا نجيب ورقه باش نكملو الحساب ديال هاد لاكسيليراسيون، هادشي بعدا باين ليكم مزيان. لاكسيليراسيون ا دو ا دون ار شنو هي؟ ناقص اش هادي. هنا الاشتقاق ديال دو فونكسيون هو الاشتقاق ديال كل فونكسيون على حده. يعني هنا الاشتقاق ديال الفونكسيون الاولى يعني الفا بوان، الاشتقاق ديال الفا بوان هو الفا دو بوان مضروبه فاش؟ في الفونكسيون الثانيه اللي هي او تيتا، زائد شنو؟ الفا بوان في الاشتقاق ديال الفونكسيون الثانيه اللي هي او تيتا سور تي تي بارابور ا ار. مزيان. بالنسبه للدي ديال او تيتا سور تي تي بارابور ا ار شنو هي؟ هي ناقص تيتا بوان، حيت لاحظتي معايا ما بين او ار الاتجاه ديال او تيتا هو هذا، ولكن من او تيتا لاو ار الاتجاه المعاكس كندخل واحد الموا، وهنا شنو؟ وهنا في او ار. و تيتا بوان شنو قلنا؟ هي ناقص الفا بوان. الا كانت تيتا بوان هي ناقص الفا بوان، يعني الفا بوان هي ناقص تيتا بوان. مزيان. اذا هاد ناقص تيتا بوان نبدلها بالفا بوان فوا او ار. اذا بالنسبه لهنا غادي نعوض شنو غتولي لاكسيليراسيون دو ا دون ار هي ناقص اش، هنا الفا دو بوان او تيتا، وهنا هاد تي ديال او تيتا سور تي تي بارابور ار، يعني هادي باش غنبدلها الفا بوان فوا او ار. الفا بوان في الفا بوان هي الفا بوان او كاري فوا او ار. هكا كنكون لقيت لاكسيليراسيون دو ا دون ار. لقينا الفيكتور فيتيس ولقينا الفيكتور اكسيليراسيون بالنسبه ل ا. دابا خصنا ندوزو ل بي. نجيبو الورقه باش نقراو السؤال. شنو قال لينا؟ حيت هنا ما نخدموش في او ار او تيتا، غنخدمو في او اكس و يغريك. الك اكسبريمي دون لا باز كارتيزيان او اكس و يغريك لي كومبوزون دي فيكتور فيتيس في بي دون ار et accélération
A, B dans R, de point B en fonction de L, alpha, alpha point et alpha de point. إذا بالنسبة لهنا غادي نرجعو للشكل باش نجبدو داك أو بي. حنا شنو عندنا أو أ كتساوي أ بي كتساوي أش. مزيان. إذا دابا دخلنا للسؤال الثاني. حنا شنو خصنا إلا بغينا هاد أو بي، حيت حنا خصنا باش نلقاو في بي و لاكسيليراسيون ديال بي خصنا نلقاو هاد شنو كنقولوا ليه الفيكتور دو بوزيسيون متجهة الموضع أو بي. هاد أو بي هادي من خلال الملاحظة ديالك شنو هي أو بي؟ راه هي المسافة أو بي. شوف لاحظ معايا، راه هي المسافة أو بي، ولاحظ معايا بلي هي منطابقة مع أو إكس. يعني المتجه الوحيد اللي ماشية معاها شنو هي إي، راه ماشية في نفس الاتجاه. يعني أو بي هي المسافة أو بي فوا إي. ملاحظة هي المسافة أو بي فوا إي. دابا انت واش عندك المسافة أو بي؟ لاحظ معايا هنا عطاني أو أ وعطاني أ بي، ولكن أو بي ما عطاهاليش ليا. إذا هنا خصك تخدم شوية ديال الماط، صافي غير شوية ماشي بزاف. غنجيو لهنا، لاحظ معايا هنا إلا جينا درنا هاد الزاوية بحال هكا صافي، وهبطنا هاد الزاوية بحال هكا ياك، هبطنا هنا المسقط العمودي. هاد المسقط العمودي راه يهبط في المنتصف. علاش؟ حيت المسافة أ أو أ كتساوي المسافة أ بي. يعني هاد المسقط العمودي اللي غيكون هنا غيهبط في المنتصف. يعني هاد المسافة هنا هي إكس، وغتكون هاد المسافة اللي هنا هي إكس. يعني المسافة أو هادي اللي قسميناها هادي شي ان ولا كذا، هاد البوان يعني او ان هي نفسها او بي. يعني هنايا من سقطنا يعني المسقط العمودي من أ على هاد على القاعدة المثلث، فغيكون غيجي في المنتصف. علاش؟ حيت أ بي يعني متساوي الساقين. يعني أ أو أ كيساوي أ بي. مزيان. وهنا لاحظ معايا بلي عندي هاد الزاوية ألفا. فكيفاش ندير؟ ندخل ألفا. أنا ندخل ألفا ياك باش نجبد هاد إكس هادي، وهنا راه عندي المسافة هي أش صافي. يعني المثلث اللي عندي أنا فين هي الزاوية القائمة ديالو؟ ها هي هنا الزاوية قائمة. المقابل للزاوية القائمة شنو كنسميوه؟ بالواتر. هذا هو الواتر ياك. إذا أنا إلا بغيت ندخل غير هذا وهذا صافي، إلا بغيت ندخل غير المقابل والواتر، شنو اللي كيعطيني المقابل والواتر؟ هو السينوس الزاوية. إذا أجي هنا نديرو السينوس الزاوية، حيت أنا باش نجبد غير إكس، السينوس ديال هاد الزاوية ألفا، السينوس الزاوية ألفا شنو غيكون؟ هو المقابل. شنو هو المقابل؟ هو هاد المسافة اللي كاينة من أ حتى لهاد البوان، هادي هي نفس المسافة من ال أو اللي هي إكس. يعني هي إكس المقابل على ايش؟ على الواتر. شنو هو الواتر؟ هو المسافة أو أ. المسافة أو أ هي أش. مزيان. إذا انطلاقا من هنا إلا بغينا إكس، شنو هي إكس؟ إكس راه هي أش فوا سينوس ألفا. مزيان. ولكن أنا ما بغيتش إكس، أنا بغيت جوج إكس، حيت المسافة أو بي هي جوج إكس. المسافة أو بي قاعدة المثلث هي جوج إكس. إذا هنايا غنضربها في جوج، يعني باش نلقى أو بي اللي هي جوج إكس. إذا هنا شنو هي أو بي؟ يعني هاد إكس ضربها في جوج هي جوج أش سين ديال ألفا. وحنا لقينا أو بي. ساهلة ماشي شي حاجة صعيبة. نشوف واش كيبان لكم هادشي مزيان. مزيان. إذا بالنسبة لهنا نحيد هادي من هنا ونمشي دابا نخدم. يعني دابا الفيكتور دو بوزيسيون يو بي شنو هي؟ راه هي يو بي فوا إي. شنو هي يو بي؟ هي جوج أش سين ألفا فوا إي صافي. هي جوج أش سين ألفا فوا إي. إذا بالنسبة ليا دابا إلا بغيت الفيكتور فيتيس في دو ام ديال البوان بي في دو بي دون ار شنو هي؟ هي دي ديال او بي سور دي تي بارابور ار. هاد ار هذا شنو قلنا؟ هو او اكس ايغريك زد. وراه هاد اي هادي راه فيكس بالنسبه لهاد المعلم هذا، حيت المعلم هذا الباز ديالو هو اي جي كا. يعني هاد اي فيكس. يعني بالنسبه لفي هنايا في دو بي دون ار راه تكون هي الاشتقاق ديال هذا ياك مضروب في اي. يعني ما نزيدش عليه ديك الاشتقاق د اي مضروب في هذا. علاش؟ حيت الاشتقاق د اي في هذا الكوبي هذا راه هو زيرو. هادشي غنزيدو نفهمو مزيان في الشونجمون دو ريفرونسيال، فيسير معايا. اذا دابا غنديرو الاشتقاق. حنا شفنا في الكوردون كارتيزيان يعني كنلقاو اكس فوا اي زائد ايكغيك فوا جي زائد زد فوا كا. شنو كنديرو؟ اكس بوان فوا اي زائد ايكغيك بوان فوا. فهمتيني؟ باش نلقى الفيتيس. يعني ندير غير الاشتقاق د هذا فوا اي. يعني هي دي الاشتقاق ديال هذا. شنو هو الاشتقاق د هذا؟
لاحظ معايا بلي جوج اش كونستون، يعني جوج اش غتخرج هنا تبقى دي سوغ دي تي ديال اش سينوس الفا. صافي سينوس الفا دي سينوس الفا سوغ دي تي، وهنا تبقى مضروبه في اي. لاحظ معايا بلي دي سوغ دي تي سينوس الفا ما نقدرش نحسبها مباشره. علاش؟ حيت دي سين، حيت من داخل كاينه الفا، دي سين الفا سوغ دي تي. شنو غندير؟ غندخل ديت الفا، يعني تولي ديت سين الفا سوغ دي الفا مضروبه في دي الفا سوغ دي تي. دي الفا سوغ دي تي هي الفا بوان، يعني هنايا اش كتساوي ليا الفا بوان. وبالنسبه للشقاق ديال السينوس هي الكوسينوس، يعني هنا في كوسينوس الفا. اذا بالنسبه لهنا في دو بي دون ار اش غتساوي ليا؟ هي جوج اش. وبالنسبه لهنايا للشقاق ديال السينوس الفا، شنو هو الشقاق السينوس الفا سوغ دي تي؟ راه هي الفا بوان في كوسينوس الفا، وهنا مضروبه في هاد اي هادي. مزيان. دابا من بعد ما لقينا الفيكتور فيتاس نمشيو نلقاو الفيكتور ديال لاكسيليراسيون، يعني ا دو بي دون ار. شنو هو ا دو بي دون ار؟ هو دي دو في بي دون ار سور دي تي بارابور ا ار. يعني الاشتقاق ديال هادي واش الاشتقاق ديال هادي شنو هو؟ يعني هو الاشتقاق ديال هادشي مضروب في اي. صافي، يعني لاكسيليراسيون ا دو بي دون ار شنو غيكون؟ هو يعني هنا مضروب في اي هو الاشتقاق ديال هادشي هذا كامل. هنا لاحظ معايا بلي الفا يعني كتبدل ماشي كونستون، كوسينوس الفا حتى هي كتبدل ماشي كونستون، ولكن جوج اش كونستون غتخرج. هادي جوج اش، وهنا هادي شنو غتبقى ليا؟ دي سوغ دي تي ديال داكشي اللي كيتغير، يعني الفا بوان، وهنا في كوسينوس الفا. مزيان. اذا دابا خصني نلقى هاد الاشتقاق هذا. غنجيب ورقه ونحسب هذا الاشتقاق اللي هو دي سوغ دي تي ديال اش؟ ديال الفا بوان فوا كوسينوس الفا. اش غيساوي لي هذا الاشتقاق؟ هو الاشتقاق ديال الفا بوان، يعني دي سوغ دي تي ديال اش؟ ديال الفا بوان مضروب في الدال، يعني الاشتقاق الداله الاولى مضروب في الداله الثانيه في كوسينوس الفا، زائد الاشتقاق ديال الداله الثانيه اللي هي كوسينوس الفا، يعني دي سوغ دي تي ديال كوسينوس الفا فاش الفا بوان. يعني اش كيساوي لي هادشي؟ دي سوغ دي تي الاشتقاق ديال الفا بوان شنو هي الفا دو بوان، وهنا مضروبه في كوسينوس الفا. وبالنسبه للاشتقاق ديال كوسينوس الفا غادي نحسبو بوحدو، غندخلو دي الفا، يعني دي كوسينوس الفا سوغ دي الفا، وهنا مضروبه في دي الفا، يعني بحال اللي قسمت وضربت في دي الفا سوغ دي تي، هنا مضروبه فاش؟ فهاد الفا بوان. يعني بالنسبه لهنا الفا دو بوان في كوسينوس الفا زائد هنا دي ديال الكوسينوس. شنو الاشتقاق ديال الكوسينوس؟ راه هو موان سينوس الفا. وبالنسبه لدي الفا سوغ دي تي هي الفا بوان، وهنا مضروبه في الفا بوان، يعني شحال كتساوي ليا؟ هي الفا دو بوان كوسينوس الفا، هنا ناقص الفا بوان في الفا بوان هي الفا بوان او كاري سينوس الفا. اذا بالنسبه لدي سوغ دي تي ديال الفا بوان كوسينوس الفا شنو هي الفا دو بوان كوسينوس الفا ناقص الفا بوان او كاري سينوس الفا. مزيان. اذا بالنسبه لهنايا لاكسيليراسيون شنو هي؟ ا دو بي دون ار لاحظ معايا عندي هنا جوج اش. وبالنسبه لهاد الديريفي هذا شنو هو؟ هو هادشي اللي هنا، يعني هي هاد الفا دو بوان كوسينوس الفا ناقص الفا بوان او كاري سينوس الفا، وهادشي كامل فاش مضروب في الفيكتور يونيتير اللي هو اي مضروب في. اذا هادي بالنسبه للاكسيليراسيون. وبالنسبه للفيتيس فهي ديال بي دون ار. هكا كنكونو سالينا هاد التمرين هذا اللي هو التمرين رقم 5. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع التمرين رقم 6 بالنسبه للسينيماتيك دو بوين ماتيريال.